بلكي من تشترون الفندق تحكي لي ويا غالب. انا ما اجي المكتب مالتك اذا ما يكون اكثر هدوء واقل خصوصية. واذا انت طلعت من هنا انا اول واحد راح يضحك عليك، اول واحد. ده يقعد النزيل الصبح يلقى الاشباح كان سجيوبه ومنظف غرفته. فندق البرج هذا مثل السن الناقص. اتفاقنا ان شاء الله اليوم بالعشاء. ينزل انت الان ياخذ مفتاح يعطيه الاستعلامات فندق. العفو. ادري ايش بيك، ما تقول ايش بيك تضحك؟ شكلي ضحك؟ فعلا الخبر هو اللي يوضح الصورة ويلم القطع المتناثرة. ترجع لي إلي لوحدي أني غالب. عندي شركتين تأمين وثلاث عمارات، والعام أخذت مطبعة أوفسيت ملون. وأني أوعدك بعد لا أتصل ولا أوصل بالفندق، بس أريد تحقق لي لقاء. أنت مو طلبت منه يسوي لي مسلسل؟ لقى لي سيناريو يخبل ويا نجوم كبار وراح أصير نجمة. شنطاك؟ شنطاني تفاحة بس علينا، مو حتى ثلج قلينا.